زعيم ضايج وجوعان، جوعه قوية. ضايج وجوعان والزعيم موجود. اليوم انا ادري بك تحب الاكل، راح اخذك على مطعم يسوي كبه، يسوي همبرجر وعرايس ومشويات، كلهم بنفس المكان. يلا توكل. تعال بقى. وياي. خل نشوفه. وجهت اليوم وجهه. عفوا، شوف وين جبتك يا عمو سامي. يلا عمو سامي، وجهت اهل المشي. عمو سامي، عمو سامي. سامي، اليوم جبت لك فؤاد جوعان ميت من الجوع، شو راح تسوي له؟ كل شيء عندي، بورك، همبرجر. اريد اكلات غربيه، اريد اكلات غربيه، جوعان. على المنظر. كباب لحم. اي والله عمو سامي، كل شيء يسوي فؤاد، جوعان ميت من الجوع. بس شوفوا لي الكمية مال اللحم، ما شاء الله، والله عاشت ايدك عمو سامي. واليوم عمو سامي سوالكم الاكلات اللي تحبوها، الاكلات الجديدة يا عمو سامي، مثل ما تشوفون العرايس مليانة لحم، الكبه شوي، الهمبرجر، البورق، يتدللون اهل الغدير. وابد ما ننسى المشويات مال عمو سامي، ومثل ما تشوفون نزل لنا الاكل، بس شوفون البورق. همبرجر. اللحم كبة. اللي بس شوفوا. باع لك شنو يا عمي؟ بدون دهن، اكلوا بالعافية جوعانين. بس باع لو. ما شاء الله، اللهم صل على محمد. قال شنو هاي الترتيب عمي؟ باوع. شوفوا لي الهمبرجر. باوع باوع باوع. لحم عراقي 100%. شوف شوف. تجون يوم عمو سامي تجربوه، راح تقولوا لي عاشت ايدك محمد الزعيم. بما الله.